كي نشوف هكذا château مليح في الطبيعة والدنيا نبدا ندير به، نخدم به، وخدمت بزاف في فرنسا. كنت نتبع ال dessin تاع البنيان هذو، كيفاش يديسينيو، كيفاش يدير الاخر، كيفاش الدار، ال fondation تاع الاخر، نتبع بزاف هاد الحوايج هذو. بس شايف ما رانيش عارف اللي كنت نخمم عليها نروح لفرنسا لازم نكون نحفظ هذو. ترى ما تعيش معيشة على بالك صعيبة تاع manœuvre. manœuvre حاطه عليه كيما روح وجي، فهمتني، حقروه بزاف، وانا نخاف منها هذيك، نخاف منها. قالوا لازم نحفظ في البلاد هذاك الوقت ما كاش معيشة، ما كاش، يا تخدم راعي ولا تخدم فلاح، هذا ما كان. اللي يقراو بزاف ما كاش، اللي يقراو بزاف ما كاش. مع الكورونا هذاك الوقت ما يعني ما خلاوناش نعيشوا كيما نحبوها، صعيبة. تما صحاب الدشره لقيتهم كاع تما، تقول لك في العروش، هو هذه زنجيري مساكني على بالك اللي يجوع يروح لفرنسا. سمعت ما كانش الخدمة هنا، الكورونا ما داروش الخدمة، داروا خدمة تاع الفلاحة، تنقش تروح direct للاخر. تلقى العبد عنده 18 سنة يروح يخدم عند ال colon، لا صعيبة صعيبة. اما كي لحقت انا قلت لك حوست الخدمة، لقيت عندي خويا تما مات الله يرحمه على كل حال، يعني تهلا فيا في مسات ماكله ولا الاخر. الو هو اللي داني لواحد الاخر، كان راجل قديم تمايا، اداني لواحد la société يقولها déjà لي هذاك الوقت. تما قال له واش خويا يهضر مليح فرنساويه، mais انا معقد ما فيهاش. قال له لا، قال له يعرف اسمه يبريكولي في la maçonnerie. عطاو لي هكذاك واحد الحيط هكذاك، عطاو لي واحد الحيط الدنيا، بصح جبتو على بالك، انا على بالك الميزان في fer à plomb هذاك ما فيهاش اللعب. جابو ومن بعد جا هذاك ال contremaître هذاك، قال له هذا كان يخدم زمان. فهمت، راح تقول له انا اللي بنيت مارساي. درت انا في ال centre تاع ال dessin هذاك، قلت نديرو ال dessin هذوك تاع c'est des maquettes هذوك هما الاخر، باش يعني تكبص الخدمة تاعك، الخدمة تاعك بالك بال dessin ب des maquettes هذوك، حاجات صغيرة هكذا كي تحب تكبرها تكبرها. كي نشوف هكذا château مليح في الطبيعة والدنيا نبدا ندير به الاخر، نخدم به، وخدمت بزاف في فرنسا. على بالك هاك les pieds-noirs هذاك عطاو لهم تما، ولاو جاو هكذا كيما الاخر، ونسمع هكذا انا بودني ماشي ليا قالها، غاس كان انا نخدم patron على بالك تاع الاخر، يعني مليح مليح معايا بزاف. نروح des fois يدير لي الدار ونفطر الدنيا على الاخر، يهضروا يقول لك داو السي قليل ومازال يدوروا هنايا، ما حملتهاش. من بعد وليت كريت في la Casbah، ندير نظام في الاخر، كان نخرج، كنت نخرج ندير الطبيعة هذه. ومن بعد شفت الطبيعة قلت لها ال géométrique، ما قعدتش، حاب يقول تكون طبيعة شابه الدنيا، عام داروا الطريق، عام بناو ليه، عام الاخر، عام يفسدوها. قلت انا لا لا ندير حوايجي من راسي اللي نحبها انا، اللي جاني نديرها وخلاص، اللي قبلها قبلها واللي ما قبلهاش يحوس وين اخر. ما كانش يبيع بزاف هذاك الوقت، الناس ما عندهمش دراهم. فرنسا كي خرجت ما خلات لهم والو، ما خلات والو، ما كانش يبصوا هذاك الوقت، كان الناس ما خدمتش، ما عندهاش la peinture على بالك، عندهم شوية هكذا بصح ما نش عارف، لا كانوا يخافوا ولا ما انا كنت ندير اللي جات راسي ندير surtout على الثورة، ما كي حضرت لها. ال dessin ماشي طريق واحدة، عاد تقدر تبدل في ال dessin، شوف انت والفكر نتاعك، يعني كان قدرت يعني القوة يا حسرة، ومازال عندي الطمع، مازال عايش، ما كي مازال عايش ما نسمحش العمرين نضيعها هكذاك. هذا مخ لازم تعطيه ياكل يخدم، ما يخدمش يمرض.